شوفوا je viens de rentrer للدار. اليوم ديت نهار روحي، رحت عاودت mes ongles et tout. D'ailleurs دوك نوريكم، جاو بزاف هايلين. من بعد رحت تنفست شوية في البحر وعاودت دخلت. سمحوا لي، تعذروني ولا. Alors voilà mes ongles، درتهم اليوم عند سلطانه Beauty Center. شوفوا la perfection، شوفوا ولا غلطه. À chaque fois كي ندير mes ongles لازمني وحده تكون perfectionniste، شغل تخدمهم top ولا غلطه. Et اليوم عند سلطانه درت ال bordeaux parce que حسيت que بدا يدخل الخريف et tout. Donc voilà, j'ai adoré, merci beaucoup. ها أشم رائحة سهرية ومشاكل. تخيلوا جبت لها جيتار. شوفوا إبداعات. Bon الله غالب، هذا وين وصلوني يديا ولا تاني même الرسم احتكار، ما نقدرش نرسم، ما يمكنش، impossible، نخلي الرسم الاهل.